بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا يزال الحديث موصولا حول أحكام باب الغسل. كنا وقفنا أظن عند الأغسال المستحبة. تفضل شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين. قال المصنف رحمه الله تعالى في باب الغسل: ومن غسل ميتا مسلما أو كافرا سن له الغسل، لأمر أبي هريرة رضي الله عنه بذلك، رواه أحمد وغيره. أو أفاق من جنون أو إغماء بلا حلم أي إنزال سن له الغسل، لأن النبي صلى الله عليه وسلم اغتسل من الإغماء، متفق عليه. والجنون في معناه بل أولى. وتأتي بقية الأغسال المستحبة في أبواب ما تستحب له. ويتيمم للكل ولما يسن له وضوء لعذر. نعم، ذكر المصنف هنا رحمه الله 3 أنواع من الأغسال المستحبة. فذكر أن من غسل ميتا استحب له أن يغتسل، وأيضا من أفاق من جنون، ومن أفاق من إغماء، وهنا قيد مهم قال بلا حلم. طبعا من غسل ميتا استدل له بالحديث المعروف والمشهور: من غسل ميتا فليغتسل، وهذا الحديث في سنده مقال. ومن غسل ميتا قال مسلما أو كافرا. هناك وجه عند بعض الحنابلة قيدوه بالمسلم، يعني من غسل ميتا مسلما فهو الذي يغتسل، وبعضهم قيده بالمسلم الكافر، قالوا من غسل كافرا فهو الذي يغتسل. قال: أو أفاق من جنون أو إغماء بلا حلم أي إنزال، لأنه إن حصل منه احتلاما وإنزال فإن الغسل يصبح في حقه واجبا، سن له الغسل. وذكر أن النبي صلى الله عليه وسلم اغتسل من الإغماء. طيب، لماذا لم يقولوا بالوجوب مع أن النبي صلى الله عليه وسلم فعله؟ أحسنت، لأنه مجرد فعل، وفي المذهب أن الفعل المجرد إذا لم تشهد له قرائن وأدلة أخرى فإنه لا يقوى بذاته على الوجوب. قال: والجنون في معناه بل أولى، يعني الجنون في معنى ماذا؟ الإغماء، بل هو أولى منه، لأن النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان اغتسل من الإغماء فمن الجنون من باب أولى. قال: وتأتي بقية الأغسال المستحبة في أبواب ما تستحب له. والحجاج رحمه الله في كتابه الإقناع ذكر 16 غسلا من الأغسال المستحبة، وأصل الزاد وهو الموفق في المقنع ذكر 13 غسلا. فما هي الأغسال المستحبة التي زادها الحجاوي في الإقناع على هذه ال3؟ هنا ذكر 3. طبعا هناك أغسال مستحبة أخرى مثل وغسل الجمعة على المذهب أنه مستحب، غسل العيدين، دخول مكة. قالوا أيضا الاغتسال لرمي الجمار، ولطواف الإفاضة، ولطواف الوداع، وللمبيت بمنى، وللمبيت بمزدلفة. فهم ذكروا جملة من الأغسال. ذكروا أيضا الغسل للكسوف والاستسقاء. هذه جمل من الأغسال المستحبة. قال المصنف: وتأتي بقية الأغسال المستحبة في أبواب ما تستحب له، يعني إذا ذكر باب الجمعة سيذكرها، وإذا ذكر باب العيدين سيذكرها، وهكذا. قال: ويتيمم للكل ولما يسن له وضوء لعذر. ويتيمم للكل عائد على ماذا الضمير المستتر؟ بعض شراح الروض قالوا نعم، هو يعود على الأغسال المستحبة المذكورة قريبا، وبعضهم قال لا، على الأغسال كلها واجبة أو مستحبة، فهو يتيمم لها، وإذا تعذر عليه استعمال الماء انتقل إلى التيمم. قال: ولما يسن له وضوء لعذر. وش اللي يسن له الوضوء؟ قراءة القرآن،
قراءة القرآن للمحدث حدثا أصغر، لأن على المذهب قراءة القرآن له عن ظهر قلب جائزة ولا ما هي جائزة؟ إنما الذي يمنع منه إيش؟ مس المصحف. نعم، تفضل يا شيخ. وصفة الغسل الكامل أي المشتمل على الواجبات والسنن أن ينوي رفع الحدث أو استباحة الصلاة أو نحوها، ثم يسمي، وهي هنا كوضوء تجب مع الذكر وتسقط مع السهو، ويغسل يديه 3 كما في الوضوء، وهو هنا آكد لرفع الحدث عنهما بذلك، ويغسل ما لوثه من أذى، ويتوضأ كاملا، ويحثي الماء على رأسه 3 ترويه، أي يروي في كل مرة أصول شعره، لحديث عائشة رضي الله عنها: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اغتسل من الجنابة غسل يديه 3 وتوضأ وضوءه للصلاة، ثم يخلل شعره بيديه حتى إذا ظن أنه قد روى بشرته أفاض الماء عليه 3 مرات، ثم غسل سائر جسده، متفق عليه. ويعم بدنه غسلا فلا يجزئ المسح 3 حتى لا يظهر من فرج امرأة عند قعود لحاجة وباطن شعر وتنقضه لحيض ونفاس، ويدركه أن يدرك بدنه بيديه ليتيقن وصول الماء إلى مغارنه وجميع بدنه، ويتفقد وصول شعره وغضاريف أذنيه وتحت حلقه وإبطيه وعمق سرته وبين إليتيه وطي ركبتيه، ويتيامن لأنه صلى الله عليه وسلم كان يعجبه التيامن في طهوره، ويغسل قدميه ثانيا مكانا آخر، ويكفي الظن في الإسباغ. قال بعضهم: ويحرك خاتمه ليتيقن وصول الماء. نعم، بدأ المصنف هنا رحمه الله يتكلم عن صفة الغسل الكامل، وذكر أن الغسل الكامل فيه 10 أمور حتى نصفه بأنه غسلا كاملا لابد أن تتحقق فيه 10 أمور. قال: وصفة الغسل الكامل، ومعنى أنه كامل يعني مشتمل على الواجبات والسنن. قال: أولا النية، أن ينوي رفع الحدث أو استباحة الصلاة أو نحوها. طبعا رفع الحدث حدثا أكبر أو أصغر، وما أدري ستأتي مسائل النية ولا ذكرناها الأسبوع الماضي؟ لا، سيذكرها إن شاء الله تقريبا. والدليل فيها ظاهر لحديث إنما الأعمال بالنيات. استباحة الصلاة هذا لمن؟ إذا قالوا استباحة الصلاة يكون لمن حدثه دائم. نعم. قال: ثم يسمي، هذا الأمر الثاني التسمية. قال: وهي هنا كوضوء، يعني حكمها هنا كحكمها في الوضوء، وحكمها في الوضوء واجبة مع الذكر وتسقط بالنسيان، تجب مع الذكر وتسقط مع السهو. قال: الأمر الثالث: ويغسل يديه 3 كما في الوضوء، وهو هنا آكد. لماذا قال وهو هنا آكد؟ أيوة نعم، قال: لرفع الحدث عنهما بذلك. طبعا لا يلزمه إعادة غسلهما، بخلاف ما قالوه هناك في الوضوء، فقالوا في الوضوء لو غسلها في البداية ورجع يتوضأ يغسلها مرة ثانية، هنا لا. قال: رابعا: ويغسل ما لوثه من أذى. يدل على ذلك ما جاء في حديث عائشة رضي الله عنها: فيفرغ بيمينه على شماله فيغسل فرجه، فيفرغ بيمينه على شماله فيغسل فرجه. الخامس: الوضوء الكامل، وهذا ما حكمه؟ مستحب، وما سبق واجب. قال: ويحثي الماء على رأسه 3 ترويه، يروي في كل مرة أصول شعره. ثم ذكر الدليل على ذلك، وهو حديث عائشة رضي الله عنها: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اغتسل من الجنابة غسل يديه 3 وتوضأ وضوءه للصلاة، ثم يخلل شعره بيديه حتى إذا ظن أنه قد روى بشرته أفاض الماء عليه 3 مرات، ثم غسل سائر جسده. طبعا بنحوه أيضا جاء من حديث ميمونة رضي الله عنها. قال: ويعم بدنه بالاغتسال أو غسلا، فلا يجزئ المسح. وهذا السابع، وهو تعميم البدن بالغسل 3، فلا يجزئ
المسح، والمسح هو مجرد الإمرار، والغسل جريان الماء. نعم. قال 3 حتى ما يظهر من فرج امرأة عند قعود لحاجة وباطن شعر وتنقضه لحيض ونفاس. طبعا ذكر هنا التثليث في تعميم البدن بالغسل، وبعضهم يعني في وجه المذهب بعدم التثليث في هذا. ثم ذكر مسألة مهمة، قال تنقضه لحيض ونفاس، يعني أن المرأة يجب عليها إذا اغتسلت أن تنقض شعرها إذا اغتسلت للحيض وللنفاس، ومفهومه أن إذا اغتسلت الجنابة لا تنقض. طبعا استدلوا على أنها تنقض شعرها عند الحيض بحديث عائشة رضي الله عنها لما حاضت في الحج، فقال النبي صلى الله عليه وسلم انقضي رأسك وامتشطي. طيب، والجنابة؟ أيوة، قالوا لماذا؟ قالوا خففنا فيها لأنها تتكرر، فلذلك خفف فيها فيشق النقض بها. وهناك وجه في المذهب بأن النقض في الجميع سنة وليس بواجب. نقض شعر الرأس عند اغتسال المرأة سنة، سواء عند اغتسالها من حيض أو نفاس أو جنابة. ولذلك ابن قدامة رحمه الله في المغني حكى الإجماع على عدم نقض المرأة شعرها عند الاغتسال من الجنابة. طيب، قال ويدلكه، أي يدلك بدنه بيديه ليتيقن وصول الماء إلى مغابنه وجميع بدنه. وقالوا الدلك هنا نوعان، دلك واجب ودلك مستحب، والمصنف أيهما قصد؟ المستحب. نعم. الدلك الواجب معناه إذا وجد هناك دهن أو وسخ في موضع من المواضع التي يجب أن يعمها الماء فإنه يجب عليه أن يزيله، وفي الغسل يعم بدنه كاملا. وأما المستحب فهو ما عدا ذلك. قال ويتفقد أصول شعره وغضاريف أذنيه وتحت حلقه وإبطيه وعمق سرته وبين إليتيه وطي ركبتيه، لأن هذه المواضع مستترة فينبغي أن يتأكد منها. ثم قال ويتيامن، وهذا الأمر الثامن من ما ذكر في الغسل الكامل، لأنه صلى الله عليه وسلم كان يعجبه التيامن في طهوره، وهذا من المستحبات وليس من الواجبات. وبعضهم قال لا حاجة للتيامن. لماذا؟ قالوا لأن البدن في الغسل يصبح كالعضو الواحد فلا حاجة إلى التيامن، هذا وجه في المذهب. قال ويغسل قدميه ثانيا مكانا آخر، قالوا لأنه جاء في حديث ميمونة أن النبي صلى الله عليه وسلم تنحى فغسل رجليه، يعني يفارق المكان الذي كان فيه فيغسل رجليه في موضع آخر. ومتى تقوم الحاجة إلى أن يتنحى فيغسل رجليه في موضع آخر؟ أحسنت، قالوا إذا كان المكان طين أو ملبد ونحوه. أما في أماكن اغتسالنا الآن فلا حاجة لهذا لأن الماء يذهب مباشرة. ثم قال ويكفي الظن في الإسباغ، يعني يريد أن يقول لا نشترط اليقين، بل إذا ظن أنه قد أسبغ فإنه كافٍ، لحديث عائشة جاء في حتى إذا ظن أنه قد روى بشرته اللي قرأناه قبل قليل. قال بعضهم ويحرك خاتمه ليتيقن وصول الماء. وتحريك الخاتم ذكر بعضهم من شراح الروض أن له حالة، إذا كان الخاتم ضيق بحيث يكاد يعني يغلب على ظن الإنسان أنه لا يأتي الماء من تحته فإنه يحركه وجوبا. وأما إذا كان الخاتم واسعا بمعنى أن الماء سيجري من تحته فيكون التحريك هنا استحبابا. نعم. والغسل المجزئ أي الكافي أن ينوي كما تقدم ويسمي فيقول بسم الله، ويعم بدنه بالغسل مرة أن يغسل ظاهر جميع بدنه وما في حكمه من غير ضرر كالفم والأنف والبشرة التي تحت الشعور ولو كثيفة وباطن الشعر وظاهره مع مسترسله وما تحت حشفة أقلب إن أمكن شمرها، ويرتفع حدث قبل زوال حكم خبث
نعم. الآن بعد أن تكلم عن صفة الغسل الكامل وذكر فيها 10 أمور، وذكرنا أن من هذه الأمور ما هو واجب وهو ظاهر لنا وما هو مستحب وتكلمنا عنه في موضعه. يتكلم الآن عن الغسل المجزئ. قال الغسل المجزئ له يعني يكفي فيه 3 أمور: النية، ثم التسمية، ثم أن يعم بدنه بالغسل مرة واحدة، يعم بدنه بالغسل مرة واحدة. ولذلك قالوا من أتى بهذه الأمور 3 فقد صح غسله بلا نزاع. حكاه ابن عبد البر رحمه الله في التمهيد ونقله عنه غيره، أن من أتى بهذه الأمور 3 النية والتسمية وعم بدنه بالغسل مرة واحدة فقد صح غسله. قال يغسل ظاهر جميع بدنه وما في حكمه، يعني ما في حكم الظاهر. وذكرنا سابقا بعض ما يعطون حكم الظاهر وبعض ما يعطون حكم الباطن. فمثلا ذكرنا أن الأنف ظاهرة، ولذلك الأنف والفم اعتبروا أنها ظاهرة، ولذلك أوجبوا المضمضة والاستنشاق المذهب. قال من غير ضرر، قالوا مثل داخل العينين فإنه لا يجب لأن فيه إلحاقا للضرر، كالفم والأنف، وهذا اللي ذكرناه قبل قليل، والبشرة التي تحت الشعور ولو كثيفة. قالوا وهذا مما يفارق فيه الغسل الوضوء، فإن الشعر في الوضوء له حالة، إما كثيف وإما خفيف، فإن كان كثيف فيغسل إيش؟ أيوة، ويخلل الباطن، وأما الخفيف فيغسله كله. أما هنا في الغسل قال إيش؟ يغسله ولو كان كثيفا. نعم. قال والبشرة التي تحت الشعور ولو كثيفة، واستدلوا على ذلك بحديث عائشة حتى إذا ظن أنه قد روى بشرته. قالوا ومعنى تروية البشرة يعني إيصال الماء إلى كل شيء فيها. واستدلوا بحديث آخر فيه ضعف لكن أيضا استدل به فقهاء الحنابلة: تحت كل شعرة جنابة. فقالوا لا بد من إتمام الاغتسال. ثم قال وباطن الشعر وظاهره مع مسترسله، وهذا تأكيد على ما ذكر سابقا. يقولون باطن الشعر يغسل وظاهره مع مسترسله، يعني ما استرسل منه. وما تحت حشفة أقلف إن أمكن شمرها. الأقلف من هو؟ غير المختون. وما معنى إن أمكن شمرها؟ رفعها. نعم، شمرها يعني رفعها، يعني ما تحت حشفة الأقلف إذا أمكن أن ترفع حتى يصل إليها الماء. قالوا لأن هذه حشفة الأقلف في حكم إيش؟ الظاهر، في حكم الظاهر، وسبقا بينا هذا سابقا. ثم قال ويرتفع حدث قبل زوال حكم خبث. لماذا أتى بهذه الجملة ويرتفع حدث قبل زوال حكم خبث؟ يقولون لو أن عندنا إنسان عليه نجاسة في بدنه واغتسل الغسل المجزئ، نوى وسمى وعم بدنه بالغسل مرة واحدة، والماء هذا سيمر بطبيعة الحال على هذه النجاسة. مثلا لو كانت النجاسة في يده ولا في قدمه ولا في أي موضع في بدنه، هل يرتفع حكم الحدث ولا ما يرتفع؟ يرتفع صحيح. طيب النجاسة ليش؟ يغسلها كم؟ 7. لأن المذهب يشترطون في إزالة النجاسة أن تغسل كم؟ 7 مرات. فهو الآن عم بدنه مرة واحدة. هذه الصورة وهذا المثال الذي نفهم به معنى هذه الجملة. ويرتفع حدث قبل زوال حكم خبث. فيقولون بالنسبة لحدثه ارتفع، يعني كونه كان عليه جنابة من احتلام أو من جماع فقد ارتفعت هذه الجنابة. وأما هذه النجاسة التي بموضع من هذا البدن فإن الغسل مرة واحدة لا يكفي في إزالتها. وسيأتينا إن شاء الله في باب إزالة النجاسة أن فقهاء الحنابلة يشترطون في إزالة النجاسة أن تغسل 7 مرات. تفضل. ويستحب سدر في غسل كافر أسلم وحائض، وأخذها مسكا تجعله في قطرة أو نحوها وتجعلها في فرجها، فإن لم تجد فطينا. نعم. يتكلم هنا عن مسألة، يقول متى يستحب أن نضيف السدر إلى الماء؟ قال في غسلين.
في غسل الكافر إذا أسلم وفي غسل الحائض. لماذا؟ قالوا لأن النصوص قد وردت بذلك. ففي حديث قيس بن عاصم أن النبي صلى الله عليه وسلم أمره لما أسلم أن يغتسل بماء وسدر. وأما الحائض فقالوا لأنه جاء أيضا في الحديث خذي فرصة ممسكة أو ممسكة فتطهري بها، وبعضهم قال خذي فرصة من مسك، يعني ألفاظ الحديث وردت خذي فرصة من مسك، وفي بعض الألفاظ ممسكة. ولذلك قالوا أيضا أن الحائض قد تكون لها رائحة دم منتنة، فالسدر يساعد في إزالة مثل هذه الرائحة. ولأن النبي صلى الله عليه وسلم قد أمر عائشة وأسماء بذلك كما عند مسلم في صحيحه، عند اغتسالهم أمرهم أن يغتسلوا بماء وسدر. وأخذها مسكا تجعله في قطنة أو نحوها وتجعلها في فرجها، ذكرنا هذا حديث عائشة رضي الله عنها، وبوب البخاري عليه باب الطيب للحائض ونحوه، يعني إذا لم يتحقق الطيب فيؤخذ نحو الطيب. ولذلك قال فإن لم تجد إيش؟ القطنة اللي تجعلها والمسك، يعني القطنة المطيبة، فطيبا مجردا. وقالوا إذا لم تكن محرمة، هنا قيد، قالوا إذا لم تكن محرمة، لأن إن كانت محرمة فلا. فإن لم تجد الطيب فتأخذ ماذا؟ طين، قال فتجعل الطين. فإذا تعذر الطين، ما حصلنا مسك قطنة يعني فيها مسك ولا طيب ولا طين، فنرجع للأصل اللي هو الماء كافي، الماء كافي. إنما ذكروا هذه لأنها لها إما أن تبعث رائحة طيبة، وإما أن لها قوة في مسك وإيقاف الدم. نعم، تفضل. ويتوضأ بمد استحبابا، والمد رطل وثلث عراقي، والمد رطل وثلث عراقي، ورطل وأوقيتان وسبع أوقية مصري، وثلاث أواق وثلاثة أسباع أوقية دمشقية، وأوقيتان وأربعة أسباع أوقية قدسية. ويغتسل بصاع وهو 4 أمداد، وإن زاد جاز، لكن يكره الإسراف ولو على نهر جاري. ويحرم أن يغتسل عريانا بين الناس، وكره خاليا في الماء، فإن أسبغ بأقل مما ذكر في الوضوء أو الغسل أجزاء. والإسباغ تعميم العضو بالماء بحيث يجري عليه ولا يكون مسحا. نعم. تكلم هنا عن مسألة المستحب في مقدار الاغتسال والوضوء، فقال يستحب أن يكون الوضوء بمد والاغتسال بصاع، ثم ذكر مقادير كانت في زمنهم. طبعا ربما في زمننا لا نفقه كثير من هذه المقادير لأننا لا نتعامل بها. طبعا ما هو الدليل على ذلك؟ استدلوا بأمرين. أولا حديث أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتوضأ بالمد ويغتسل بالصاع. وثانيا الإجماع، حكاه ابن قدامة أنه ليس في الإجزاء بالمد في الوضوء والصاع في الغسل خلاف. ابن قدامة في المغني يقول ليس في الإجزاء، يعني أنه مجزئ، ليس في الإجزاء بالمد في الوضوء والغسل في الصاع خلاف. طيب المد كم وزنه؟ الصاع كم هو مد؟ حتى 4 أمداد. والصاع كم بالكيلو؟ أقل ما قيل فيه كم؟ 2.40 يعني ما هو 400، 2.40 يعني أقل من 100. وهذا يعني أحد الباحثين وظل له كتاب مطبوع اسمه السرهيد أو كذا، صاحب الكتاب، يعني درس الصاع النبوي دراسة يعني علمية بحثية، وأخذ نماذج من هذه الآصع ووصل إلى تقريبا إلى هذه النتيجة، وهو يرجحها كثير ممن درسوا بالصاع. وأكثر ما قيل في الصاع أنه يزن 3 كيلو، ثم يتفاوت المقادير بين ذلك. طبعا الأقرب والله أعلم أن الصاع لا يصل إلى هذا المقدار، يعني لا يصل إلى 3 كيلو، وأنه يعني إذا قلنا بالزيادة فإنه لا يتجاوز غالبا 2 كيلو و300 جرام كأقصى تقدير. الصاع هنا. والمد ربع الصاع، يعني الصاع الآن 4 أمداد والمد ربع الصاع. فإذا كان الصاع على اعتبار أنه 2 كيلو
540 جرام، فيكون المد 510 جرام. نعم. والمد يعرفونه يقولون بأنه ما يعادل ملء كفي الرجل معتدل الخلقة، ليس الكبير الضخم وليس الصغير، وهذا يعني تقريب. قال ويغتسل بصاع وهو 4 أمداد، وإن زاد جاز، يعني إن زاد على هذا المقدار في الوضوء أو في الغسل جاز. قالوا والدليل أنه قد ورد من حديث عائشة قالت اغتسلت أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم من إناء واحد من قدح يقال له الفرق. وكم يساوي بالأصع الفرق؟ لا، قالوا 3 أصع. احنا عندنا اي نعم يساوي 12، لكن في الأوزان 12 مد. والمد عندنا اللي يتعاملون به اللي هو الصاع أصلا، المد اللي يسمونه الآن مد، يعني نأخذه من كثير من كبار السن، هو الصاع وليس المد. ثم قال لكن يكره الإسراف ولو على نهر جار، مستدلين بالحديث عند أحمد بن ماجه لا تسرف ولو كنت على نهر جاري، وهذا فيه أيضا ضعف في سنده. لكن لماذا قال يكره الإسراف؟ أيوة أحسنت، يعني هم ما قالوا يحرم الإسراف. طبعا هم تكلموا عن الإسراف الفقهاء في مواضع، يتكلمون عن هنا، ويتكلمون عن الإسراف في الطعام في باب الوليمة في النكاح، ويتكلمون عن الإسراف أيضا في باب الحجر، في الحجر على السفيه، الحجر لأجل السفة، يتكلمون هناك عن الإسراف. فهذه مواضع يتكلمون فيها عن الإسراف، وحكموا بالكراهة وليس بالتحريم، لأنه من باب الآداب. وأيضا الحجاوي رحمه الله في حاشيته على الإقناع قال يعني فرق بين الإسراف والتبذير، مصطلح الإسراف والتبذير. قال الإسراف صرف الشيء فيما لا ينبغي زائدا عما ينبغي، والتبذير صرف الشيء فيما لا ينبغي. واضح ولا صعب؟ صرف الشيء فيما لا ينبغي زائدا عما ينبغي، هذا ايش؟ إسراف. والتبذير صرف الشيء فيما لا ينبغي، والتبذير حكمه حرام، التبذير حرام. تفضل. الإسراف صرف الشيء فيما ينبغي ليس هناك، لا آسف، صرف الشيء فيما ينبغي زائدا عما، نعم. وفي التبذير صرف الشيء فيما لا ينبغي، نعم. طبعا يقولون هذا في الآداب، وعندنا أدلة قد دلت على أنه لا إشكال في أن يتمتع الإنسان بالحلال والمباح. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق، ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا، وغيرها. فقالوا هذه الأدلة ممكن يستفاد منها أن الإنسان يمكن يوسع على نفسه، لكن كرهوا الإسراف ولم يحرموه لأجل هذا. قال ويحرم أن يغتسل عريانا بين الناس، طبعا لأنه يتضمن كشف العورة، وكشفها محرم. جاء في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم وقال احفظ عورتك، وقال لا ينظر الرجل إلى عورة الرجل والمرأة إلى عورة المرأة. وكره خاليا في الماء، يعني يغتسل ايش؟ يكون في الماء وهو عريان. قالوا لماذا قيدوها بالماء؟ أيوة مظنة أنه يرى. أيوة، وقالوا الماء شفاف فمظنة أنه يرى، نعم. طبعا يفهم من هذا أنه إذا اغتسل في غير الماء عريانا فهل هو مكروه ولا مباح؟ أيوة، مثل الحمامات اللي عندنا الآن، مباح، نعم مباح. وبعضهم قيد الكراهة، قال إذا لم يكن هناك ناظر. قال هنا أيضا استدلوا بأثر هنا في مسألة كراهية الاغتسال عريانا في الماء. قالوا أنه قد ورد في أثر عن الحسن والحسين إن للماء سكانا، ونقله الإمام أحمد يعني من الجان ونحوه. قال فإن أسبغ بأقل مما ذكر في الوضوء أو الغسل أجزاء، لما ورد في حديث عائشة رضي الله عنها أنها كانت تغتسل هي والنبي صلى الله عليه وسلم من إناء واحد يسع 3 أمداد أو قريبا من ذلك، و3 أمداد أقل من صاع.
ورد في حديث عبد الله بن زيد أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ بثلثي مد، لكن لاحظ أنه قال يجزئه إذا إيش؟ إذا أسبغ، يعني إذا تحقق الإسباغ. فهنا هو حدد مقدارا الوضوء بالمد والاغتسال بالصاع. الزيادة ما حكمها؟ من غير إسراف، قيدها أن تكون غير، والنقص جائز إذا أسبغ. ثم بين معنى الإسباغ، قال والإسباغ تعميم العضو بالماء بحيث يجري عليه ولا يكون مسحا. هذا معنى الإسباغ، أن يجري الماء على العضو وليس مسحا فقط. تفضل. أو نوى بغسله الحدثين أو الحدث وأطلق، أو الصلاة ونحوها مما يحتاج لوضوء وغسل أجزأ عن الحدثين ولم يلزمه ترتيب ولا موالاة. هذه مسائل تتعلق بالنية، بأحكام النية في الاغتسال. قال إذا نوى بغسله الحدثين يعني الأصغر والأكبر فما الحكم؟ ارتفع. وإذا نوى الحدث وأطلق لم يقيده بأكبر أو أصغر كذلك. وإذا نوى استباحة الصلاة ونحوها مما يحتاج لوضوء وغسل كالطواف ومس المصحف أجزاء عن الحدثين. قالوا لأن الله جل وعلا قال ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا، فمن اغتسل لم يمنع من الصلاة، ولحديث إنما الأعمال بالنيات. وقالوا أيضا هما عبادتان من جنس واحد وقعت النية عليهما فتدخل الصغرى في الكبرى. بقي عندنا صور ما ذكرها المصنف. لو نوى رفع الحدث الأكبر فقط يرتفع ولا ما يرتفع؟ المذهب لا يرتفع. إذا نوى فقط رفع الحدث الأكبر لم يرتفع الأصغر، وبنينا عليها مسألة تذكرون في الدرس الماضي. طيب إذا نوى استباحة أمر يتوقف على الغسل وحده، أيوة، أو اللبث في المسجد، فهل يرتفع الأصغر؟ لا. إذا نوى هذه الصورة الخامسة، إذا نوى استباحة أمر يتوقف على الغسل، يعني ما يجزئ هذا الأمر إلا إذا اغتسل كقراءة القرآن أو اللبث في المسجد، فقالوا يرتفع الأكبر ولا يرتفع الأصغر. إذا نوى الصورة السادسة، إذا نوى ما يسن له الغسل ناسيا الوجوب، كمن نوى غسل الجمعة ناسيا وجوب غسل الاحتلام أو الجماع، فيرتفع الأكبر فقط. هذه صور ذكرت في بعض الشروح الأخرى. تفضل. ويسن لجنب ولو أنثى وحائل ونفساء قطع دمها غسل فرجه لإزالة ما عليه من الأذى. والوضوء لأكل وشرب لقول عائشة رضي الله عنها رخص رسول الله صلى الله عليه وسلم للجنب إذا أراد أن يأكل أو يشرب أن يتوضأ وضوءه للصلاة، رواه أحمد بإسناد صحيح. ونوم لقول عائشة رضي الله عنها كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن ينام وهو جنب غسل فرجه وتوضأ وضوءه للصلاة، متفق عليه. ويكره تركه لنوم فقط. ويسن أيضا غسل فرجه ووضوئه لمعاودة البطن، لحديث إذا أتى أحدكم أهله ثم أراد أن يعاود فليتوضأ بينهما وضوءا، رواه مسلم وغيره. وزاد الحاكم فإنه أنشط للعود. والغسل أفضل. نعم، ذكر هنا ما يسن للجنب، قال ومثله الحائض والنفساء إذا انقطع دمهما. قال أولا غسل الفرج حتى يزيل ما عليه من أذى، وثانيا الوضوء. والوضوء عند ثلاثة أمور: عند الأكل وعند النوم وعند معاودة الوضوء. استدل للأكل بقوله، طبعا الأكل والشرب، لقول عائشة رضي الله عنها رخص رسول الله صلى الله عليه وسلم الجنب إذا أراد أن يأكل أو يشرب أن يتوضأ وضوءه للصلاة. طبعا في الصحيح بدون زيادة يشرب، وفي السنن بهذه الزيادة. ونوم لقول عائشة رضي الله عنها كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن ينام وهو جنب غسل فرجه وتوضأ وضوءه للصلاة. قال ويكره تركه لنوم فقط. يكره ترك ماذا؟ أيوة، الوضوء للنوم. لماذا كرهه؟ أحسنت، لحديث عمر أنه قال للنبي صلى الله عليه وسلم أيرقد أحدنا وهو جنب؟ قال نعم إذا توضأ. وفي لفظ إذا توضأ أحدكم فليرقد. فقالوا يكره أن يترك الوضوء إذا أراد النوم، ولكنه لا يكره لو أراد الأكل والشرب، لا يكره له ترك الوضوء.
ثم قال ويسن غسل فرجه ووضوءه لمعاودة وطئ، وذكر الحديث وقالوا يسن ولا يجب، لأن النبي صلى الله عليه وسلم ورد أنه كان يطوف على نسائه بغسل واحد. تفضل. قبل قليل ذكرنا مسألة إذا نوى المسنون ارتفاع الأكبر فقط. نعم. قيد ناسيا هنا يجب. أيوة، ناسيا مهم. يعني إن كان ذاكرا. إن كان ذاكرا. أيوة. ونوى الأقل. نوى الأقل إنه مسنون. ما يرتفع الأكبر. نعم. والغسل أفضل من الوضوء. إيه نعم، الغسل أفضل، يعني في هذه الصور السابقة الغسل أفضل. تفضل. وكره الإمام أحمد بناء الحمام وبيعه وإجارته، وقال في من بنى حماما للنساء ليس بعدل، ولرجل دخوله بسترة مع أمن الوقوع في محرم، ويحرم على المرأة بلا عذر. هذه مسائل ختم بها المصنف رحمه الله باب الغسل تتعلق بالحمام. وأولا، ما المراد بالحمام؟ المكان المعد للاغتسال، وليس المراد به مثل حمامات الآن، هذه يسمونها قديما الحش أو المرحاض أو غيره. أما الحمام المقصود هنا فهو مكان معد للاغتسال. كان هناك أماكن تعد للاغتسال يأتون الناس إليها فيغتسلون فيها، وكانت مهيئة فيها ماء حار وفيها زي ما نقول اليوم شامبو على مصطلحاتهم القديمة اللي يسمونها وشنان. نعم. قال وكره الإمام أحمد بناء الحمام وبيعه وإجارته، وقال في من بنى حماما للنساء ليس بعدل. ولماذا كرهت؟ قالوا لأن فيها إفضاء لكشف العورات، وأيضا النساء يترددون عليها ويقل فيها التستر، فهذه الأمور تفضي إلى القول بكراهتها. ثم تكلم عن الرجل، ما حكم دخول الرجل لهذه المواضع لهذا الحمام؟ قال لرجل دخوله يعني يباح له دخوله، ولرجل دخوله طبعا هذا لفظ إباحة بسترة، هذا القيد الأول، مع أمن الوقوع في محرم، يعني يباح للرجل أن يدخل إلى الحمام بقيدين: إذا كان مستترا وإذا أمن الوقوع في محرم. والمقصود بأمن الوقوع في المحرم اللي هو النظر إلى العورات ونحوها. وقالوا أن هذا فيه آثار عن الصحابة. طبعا أحاديث وردت فيه أحاديث في الحمام، والمنذري رحمه الله قال لا يصح فيها حديث مرفوع يعني إلى النبي صلى الله عليه وسلم، وإنما فيها آثار عن الصحابة. من الآثار الواردة عن الصحابة أن ابن عباس رضي الله عنه وغيره كان يدخل مثل هذه الحمامات. طبعا من الأحاديث الواردة ما ورده أو ما خرجه أبو داود وابن ماجه: إنها ستفتح لكم أرض العجم وستجدون فيها بيوتا يقال لها الحمامات فلا يدخلنها الرجال إلا بالأزر، وامنعوها النساء إلا مريضة أو نفساء. وعند أحمد والترمذي والنسائي: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يدخل الحمام بغير إزار. هذه بعض الأحاديث الواردة في الحمام، لكن كما ذكرنا المنذري رحمه الله قال أحاديث الحمام كلها معلومة. قال ويحرم على المرأة بلا عذر، يعني يحرم على المرأة الدخول إلى الحمام إلا في حال العذر. وما هو العذر؟ الضرورة، إذا لم تجد ماء إلا في مثل هذا الحمام وكان عندها أمر يقتضي يعني موجب للاغتسال كجنابة أو حيض أو نفاس أو نحوه. تفضل. باب التيمم. في اللغة القصد، وشرعا مسح الوجه واليدين بصعيد على وجه مخصوص، وهو من خصائص هذه الأمة، لم يجعله الله طهورا لغيرها توسعة عليها وإحسانا إليها، فقال تعالى: فتيمموا صعيدا طيبا، الآية. وهو أي التيمم. طيب، أولا يذكرون مناسبة إيراد باب التيمم بعد فروض الوضوء والغسل. قالوا أولا يراعى أو مراعاة لترتيب القرآن، فإن الله ذكره بعد ذكرهما. وثانيا أنها طهارة بدلية فإرادها بعد الطهارة التي هي مبدلا عنها متجه. وثالث أنها قليلة الوقوع، فقدم عليها الكلام على الفروض وعلى
يعني قدم الفروض الوضوء وصفة الوضوء وأحكام الغسل قبل هذه، يعني قبل الكلام على التيمم. التيمم طبعا دليله من الكتاب والسنة والإجماع. من الكتاب قول الله جل وعلا: وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ومن السنة أحاديث كثيرة، منها حديث جابر في الصحيح: أعطيت 5 لم يعطهن أحد قبلي، ومنها: وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا. وحديث عمران بن حسين رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما منعك أن تصلي مع الناس؟ قال: أصابتني جنابة ولا ماء. قال: عليك بالصعيد فإنه يكفيك. ومنها أيضا حديث عمار: إنما كان يكفيك أن تصنع بيديك هكذا. والإجماع نقله ابن قدامة رحمه الله في المغني ونقله غيره. قال: التيمم في اللغة القصد، وشرعا مسح الوجه واليدين بصعيد على وجه مخصوص. طبعا أجمع العلماء على أن التيمم مخصوص بالوجه واليدين، سواء كان عن حدث أكبر أو أصغر، فلا يرد على غيرهما. قال: وهو من خصائص هذه الأمة، لم يجعله الله طهورا لغيرها توسعة عليها وإحسانا إليها. وذكرنا حديث جابر رضي الله عنه: أعطيت 5 وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا. تفضل. وهو أي التيمم بدل طهارة الماء بكل ما يفعل بها عند العجز عنه شرعا، كصلاة وطواف ومس مصحف وقراءة قرآن ووضع حائض. ويشترط له شرطان: أحدهما دخول الوقت، وقد ذكره بقوله: إذا دخل وقت فريضة أو منذورة بوقت معين أو عيد أو وجد كسوف أو اجتمع الناس لاستسقاء أو غسل ميت أو يمم لعذر أو ذكر فائتة وأراد فعلها أو أبيحت نافلة بألا يكون وقت نهي عن فعلها. طبعا قال: وهو أي التيمم بدل طهارة الماء، وهو بدل طهارة الماء لكل ما يفعل بها عند العجز عنه شرعا. الآن الماء يفعل به، يعني يتوضأ أو يغتسل به عند الحدث الأكبر والحدث الأصغر وفي إزالة النجاسة. المذهب يقول يفعل به في هذه الأمور الثلاثة، لكن لما جاء إلى إزالة النجاسة قال: إذا كانت على البدن، إذا كانت النجاسة على البدن فنستعمل لها التيمم. وأما إن كانت على البقعة أو في الثوب فلا. طبعا إذا كانت في البقعة فهو رواية واحدة في المذهب لا، وأما إن كانت على الثوب ففيه وجهان في المذهب. ما هو الدليل على أن التيمم بدل طهارة الماء؟ قول الله جل وعلا: فلم تجدوا ماء فتيمموا. وحديث النبي صلى الله عليه وسلم: الصعيد الطيب وضوء المسلم وإن لم يجد الماء 10 سنين. طبعا ورد بلفظ وضوء وورد بلفظ طهور. فإذا وجد الماء فليتق الله وليمسه بشرته. قال: كصلاة وطواف ومس مصحف وقراءة قرآن ووضع حائض. يعني هذه الأمور يتيمم لها، يتيمم للصلاة ويتيمم للطواف ولمس المصحف ولقراءة القرآن ووضع الحائض. ثم قال: ويشترط له شرطان. المصنف هنا قال شرطين، يعني ذكر أنه يشترط له شرطين، وعند غيرهم أنه يشترط له 5 شروط. والحقيقة إذا تأملت كلام المصنف وجمعت إلى بعضه تبين هذه ال5 هي شروط. فهنا دخول الوقت ذكره، والثاني عدم الماء. من الشروط أيضا النية، ومن الشروط طلب الماء، ومن الشروط التراب. هذه 5 شروط. وش الفرق بين عدم الماء وطلب الماء؟ سيأتينا بعد أن قال: ويشترط له طلب الماء، يعني لا يوصف بأنه عادم للماء حتى يطلبه. وسيذكر المصنف طريقة طلبه وأين مواضع هذا الطلب. قال: أحدهما دخول الوقت، وقد ذكره بقوله: إذا دخل وقت فريضة. طبعا من هنا المسألة المشهورة، المصنف هنا رحمه الله لم يتكلم عن ما ذكرناه سابقا، يعني لم يذكر في باب التيمم نصا يدل على أن التيمم مبيح أو رافع، لكنه ذكره فين؟ يتذكرون؟
عندما تكلم عن أقسام المياه، القسم الطهور، وعرفه بأنه هو أو بأن حكمه هو الذي يرفع الحدث، قال لا يرفع الحدث ولا يزيل النجس الطارئ غيره، ثم قال والتيمم مبيح لا رافع وكذا الاستجمار، فهو بين أن التيمم مبيح وليس برافع. طيب ما هي أدلة المذهب على أن التيمم مبيح وماذا يترتب على ذلك من آثار؟ أولا استدلوا على أن التيمم مبيح وليس برافع بجملة من الأدلة. قالوا أن الله جل وعلا يقول في الآية اللي قرأناها قبل قليل فلم تجدوا ماء فتيمموا، فيفهم من الفاء هنا أنها تعقيبية تدل على أنه إذا دخل الوقت يحصل التيمم. واستدلوا أيضا بحديث إذا وجدت الماء فأمسه بشرتك، ولو كان يرفع الحدث لم يحتاج إلى الماء. وقال أيضا استدلوا بحديث أصليت بأصحابك وأنت جنب، هذا في حديث من؟ عمرو بن العاص. وش وجه الدلالة من الحديث؟ سماه جنب، قال أصليت بأصحابك وأنت جنب، قالوا فسماه جنب، فدل على أنه لم يرتفع حدث، معنى تيمم، عمرو بن العاص تيمم، ومع ذلك سماه النبي صلى الله عليه وسلم إيش؟ جنب. قالوا أيضا أن الأصل أن الوضوء كان واجبا في أول الإسلام لكل صلاة، قالوا كان الوضوء لكل صلاة واجبا في أول الإسلام، يعني تبغى تصلي الفجر تتوضأ، وإذا جاء الظهر تتوضأ، والعصر هكذا، ثم نسخ الأمر بالوضوء لكل صلاة، وبقي في التيمم على أصله. أيضا استدلوا بآثار عن الصحابة رضي الله عنه تدل على ذلك، وردت عن علي وابن عمر وابن عباس، وابن تيمية رحمه الله في شرحه على العمدة ذكر مجموعة هذه الآثار وقال أن هذا اتفاق من الصحابة رضي الله عنهم ولم يظهر لهم مخالف. واستدلوا بأنها طهارة ضرورة فتقدر بقدرها، ما دامت طهارة ضرورة فهي تقدر بقدرها. هذه مجمل استدلالاتهم على أن التيمم مبيح وليس برافع. هل هناك رواية أخرى؟ نعم، في المذهب رواية أخرى أن التيمم رافع وفاقا لغيرهم من الحنفية وغيرهم. واستدلوا أيضا بقول الله جل وعلا فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه، إلى أن قال الله عز وجل ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم، قالوا فسماها طهارة فتأخذ حكم الطهارة الأصلية. وأيضا استدلوا بحديث النبي صلى الله عليه وسلم وجعل فيه الأرض مسجدا وطهورا، وحديث الصعيد الطيب طهور وغيرها. وقالوا أيضا أنه بدل الماء فيأخذ حكمه، والماء رافع فيكون التيمم رافع. طيب ما هي الآثار التي تترتب على تقرير المذهب بأن التيمم مبيح؟ طبعا إذا قرر المذهب أن التيمم مبيح فليس هو تقريره لوحده، يوافقه على ذلك فقهاء المالكية والشافعية، ولم يخالف من الجمهور إلا الحنفية لأنه رافع. ذكروا جملة من الآثار. أولا أنه لا يتيمم إلا بعد دخول الوقت، هذا الأثر الأول. وثانيا أنه لا بد أن يعين ما يتيمم له، لا بد أن يحدد ما سيتيمم له، صلاة، طواف، وهكذا، مس مصحف إذا كان عن حدث أكبر. ثالثا أنه إذا تيمم لما هو أدنى لم يستبح به ما هو أعلى، فإذا تيمم مثلا ليصلي صلاة الضحى فعند المذهب لا يجوز له أن يستبيح الظهر مثلا، مع أن الظهر وقتها آخر، لكن نستطيع أن نمثل مثال آخر. لو قلنا عليه نذر صلاة منذورة فتيمم لأجل أن يصلي في وقت الظهر وتيمم مثلا الساعة 1 لأجل أن يصلي نافلة مطلقة، ثم أراد أن يصلي صلاة منذورة، لا يستبيح الصلاة المنذورة بتيمم النافلة. أيضا إذا جمع بين صلاتين تيمم لكل صلاة، هذا على المذهب، إذا جمع بين صلاتين تيمم لكل صلاة، وإن كان سيأتي نقاش وإيراد عليها في موضعها إن شاء الله باب التيمم. والسادس أنه يبطل التيمم بخروج الوقت. هذه 6 آثار تقريبا ذكرت كآثار لتقرير المذهب على أن التيمم مبيح لا رافع، تذكر في مواضعها في المتن إن شاء الله. طبعا قال أحد الشروط دخول الوقت،
وهذا مبني على أنه مبيح، فمن قال أنه رافع فهل يعتبر هذا شرطا؟ لا. من يقول بأن التيمم رافع وليس بمبيح لا يرى أن هذا شرطا. قال وقد ذكره بقوله إذا دخل وقت فريضة. طبعا يستدلون بقول الله جل وعلا على اعتبار شرط دخول الوقت إذا قمتم إلى الصلاة. قالوا والإنسان لا يخاطب بالطهارة إلا إذا قام إليها. طيب قال أو منذورة بوقت معين، يعني إذا نذر أن يصلي لله مثلا في وقت الضحى الساعة 11 من يوم غد صباحا، فمتى يتيمم؟ أيوة وقت النذر. هذا مفهوم قوله أو منذورة بوقت معين، يخرج النذر ليش؟ المطلق. هل يتيمم له في أي وقت ولا ما يتيمم أصلا للنذر المطلق؟ بعضهم قال ما في حاجة أصلا يتيمم للنذر المطلق، لأن التيمم طهارة ضرورة، وما دام نذره نذر مطلق فيترك النذر المطلق هذا حتى يجد الماء فيتوضأ ويصلي. وبعضهم قال لا، يفهم منه أنه قيده هنا بالنذر المعين أن النذر المطلق يتيمم له في أي وقت. قال أو عيد، قالوا لأنها مما يفوت فيتيمم لها، أو كسوف أيضا كذلك، أو اجتمع الناس الاستسقاء. شوف هنا قيد التيمم بالاجتماع، إذا حصل الاجتماع واجتمع الناس فيتيمم. أو غسل ميت أو يمم لعذر، أو غسل ميت أو يمم لعذر. غسل ميت وهو يريد أن يتيمم، أو يمم لعذر. من اللي يمم هنا؟ الميت. إذا يمم الميت لعذر من الأعذار التي تستوجب أن ييمم، كان يكون حريق أو ليس هناك ماء أو نحوه، فإنه يحصل معناه هنا إذا أراد أن يصلي على الميت فإنه لا يتيمم إلا بعد أن يغسل هذا الميت. وإذا أراد أيضا أن يصلي على الميت والميت لم يغسل وإنما يمم لأجل العذر، فإنه لا يتيمم هو حتى ييمم إيش؟ الميت. هذا معنى هذه الجملة، أو غسل ميت أو يمم لعذر. أو ذكر فائتة وأراد فعلها، يعني هنا إذا كان فائتة من الفوائت، يعني مثلا نسي صلاة الظهر أمس ثم تذكرها الآن وليس عنده ماء، فيقول يتيمم عند التذكر وإذا كان يريد أن يفعلها وأراد فعله. ثم قال أو أبيحت نافلة بألا يكون وقت نهي عن فعلها. أنتم تعرفون سيأتي في باب الصلاة أو في كتاب الصلاة أن الحنابلة ليسوا ممن يطلق القول بجواز أن تفعل الصلوات ذوات الأسباب في أوقات النهي، إنما عندهم صلوات محددة على سبيل الحصر، أظنها 8 ستأتي إن شاء الله في موضعها 8 أو 9. يذكرون أن هذه 8 أو 9 يجوز فعلها في وقت النهي، وما عداها فيبقى على أصل إيش؟ المنع. فهنا قال أو أبيحت نافلة بألا يكون وقت نهي عن فعلها. نعم تفضل. الشرط الثاني تعذر الماء، وهو ما أشار إليه بقوله وعدم الماء، حضرا كان أو سفرا، قصيرا كان أو طويلا، مباحا كان أو غيره. فمن خرج لحرث أو احتطاب ونحوهما ولا يمكن حمل الماء معه ولا الرجوع للوضوء إلا بتفويت حاجته فله التيمم ولا إعادة عليه. أو زاد الماء على ثمنه أي ثمن مثله في مكانه بأن لم يبذل إلا بزائد كثيرا عادة، أو بثمن يعجزه أو يحتاجه له أو لمن نفقته عليه، أو خاف باستعماله أي استعمال الماء ضررا، أو خاف بطلبه ضرر بدنه أو ضرر رفيقه أو ضرر حرمته أي زوجته أو امرأة من أقاربه، أو ضرر ماله بعطش أو مرض أو هلاك ونحوه، كخوفه باستعماله تأخر البرء أو بقاء أثر شيء في جسده، شرع التيمم أي وجب لما يجب الوضوء أو الغسل له، وسن لما يسن له ذلك، وهو جواب إذا من قوله إذا دخل وقت فريضة. نعم. ذكر هنا الشرط الثاني وذكر الشرط اللي قبل قليل اللي هو دخول الوقت، وقلنا أن هذا الشرط مبني على اعتبار أن التيمم مبيح وليس برافع. طيب الشرط الثاني تعذر الماء،
هذا شرط مجمع عليه، تعذر الماء. وتعذر الماء هو على نوعين: تعذر حقيقي حسي وتعذر حكمي. التعذر الحقيقي الحسي أن لا يوجد الماء، والتعذر الحكمي أن يوجد الماء لكن لا يستطيع استعماله. وذكرها هنا في الكلام اللي قرأه الشيخ الآن. قال وعدم الماء. طبعا قلنا هذا شرط مجمع عليه، دل عليه قول الله عز وجل فلم تجدوا ماء، والإجماع محكي عليه. قال حضرا كان أو سفرا، قصيرا كان أو طويلا، مباحا كان أو غيره. حضرا كان أو سفرا حتى يرد على من قال أن التيمم لا يشرع إلا في السفر. قصيرا كان أو طويلا، يفهم منه هنا أن السفر قد يكون طويل وقد يكون قصير. وش ضابطه؟ أيوة، السفر إذا أبيح فيه القصر والرخص اللي هو 4 برود فهو طويل، وما دون فهو قصير. ويفهم منه أن ما كان دون مسافة القصر فهو يوصف بأنه سفر. طبعا السفر الطويل له أحكام في الفطر والقصر والمسح على الخفين وغيرها. مباحا كان أو غيره، يعني شوف هنا في التيمم ما ذكر أن التيمم لا يباح لسفر المعصية. لماذا؟ لأنه عزيمة التيمم ليس برخصة، لأنه عزيمة. قال فمن خرج لحرث أو احتطاب ونحوهما ولا يمكنه حمل الماء معه ولا الرجوع للوضوء إلا بتفويت حاجته فله التيمم ولا إعادة عليه. هذه الصورة الأولى من صور التعذر الحكمي. هو خرج لغرض، لحرث أو احتطاب، ولا يمكن أن يحمل الماء معه، ما يستطيع أن يحمل الماء لأي سبب من الأسباب، إما ليس لديه دابة تحمل الماء، وإما أنه عاجز عن حمل الماء وعنده أدوات يريدها للحراثة أو الاحتطاب أشغلته عن حمل الماء، ولا يستطيع الرجوع. يعني هنا قيدان: أنه لا يستطيع حمل الماء معه ولا يستطيع الرجوع ليتوضأ. قال إلا بتفويت حاجته فله التيمم ولا إعادة عليه. مفهوم الكلام أنه لو أمكنه حمل الماء وأمكنه الرجوع فإنه لا يجوز له التيمم. قال أو زاد الماء على ثمن مثله في مكانه بأن لم يبذل إلا بزائد كثيرا عادة. هذه الصورة الثانية من صورة التعذر الحكمي، أن يكون ثمن الماء زائدا كثيرا. قال في مكانه. شو المقصود بمكانه؟ يعني البقعة اللي يحتاج فيها هذا الماء. ما المقصود بمكانه؟ يعني مكان إقامته. لأن مثلا قد يكون سافر إلى مثلا نقول مكة أو جدة أو أي بلد من البلاد، فتعذر عليه الماء هناك، أو إلى بلد خارج المملكة ولم يبذل له الماء هذا إلا بثمن كثير، فهذاك المكان هو البقعة المقصودة. بأن لم يبذل إلا بزائد كثيرا. طبعا خرج بذلك الزيادة اليسيرة، لما قال زائد كثيرا خرج إيش؟ الزيادة اليسيرة. فقالوا مثلا لو كان الماء عندنا الآن يباع بريال وحصل الماء ب5 أو 6 ريال، يسيرة ولا كثيرة؟ يسيرة. لكن لو كان لا يبذل له إلا ب50 أو أكثر فهذه كثيرة. نعم. والله يظهر لي أن العرف كما ذكر ضبطه بالعادة والعرف. وبعضهم قيده في المذهب، قال بما زاد على الثلث، حتى نخرج من إطلاق العرف. قال بما زاد على الثلث، فمفهومه يعني إذا كان الماء مثلا بريال وبيع ب4 ريال تصير كثيرة على الضابط ذا ولا ما تصير كثيرة؟ على الثلث يعني ريال. أيوة تصير كثيرة صح؟ إذا زاد على الثلث تصير مثلا ريال ونص يعتبر كثير. أي نعم. قال أو بثمن يعجزه أو يحتاجه له أو لمن نفقته عليه. ذكر هنا أيضا الثالث والرابع من التعذر الحكمي. إذا كان بثمن يعجزه، طبعا إذا كان أصلا الثمن كثير عذر، فإذا كان يعجزه يصير عذر باب أولى. أو كان يحتاجه، يعني عنده فلوس عنده مال لكن يحتاجه له، أو لمن نفقته عليه، يحتاج هذا المال ليأخذ به طعاما مثلا، أو يحتاج هذا المال ليركب به في الطريق ونحوه، أو كان يحتاجه لمن نفقته عليه ممن تلزمه نفقته. الصورة الخامسة قال أو خاف باستعماله ضررا، يعني خاف باستعمال الماء
ضررا. والصورة السادسة خاف بطلبه ضررا. في فرق بين الصورتين. الصورة الأولى أن يخاف باستعماله، يعني إذا استعمل الماء يخاف يلحقه الضرر. والصورة اللي بعدها إذا خاف أنه يطلب الماء، يروح يبحث عن الماء فيلحقه ضرر. الضرر هذا إما أن يكون في بدنه، وإما أن يكون في ماله، وإما أن يكون في حرمته. قال أو خاف بطلبه ضرر بدنه أو ضرر رفيقه أو ضرر حرمته، أي زوجته أو امرأة من أقاربه، أو ضرر ماله. قالوا مثل لو كان عنده دابة وأجهدها بالسير ليبحث عن الماء، ثم الدابة هذه كلت عن السير، أو خشي أنه إذا وصل بها أن يلحقها بالضرر أو يلحقها الضرر، فهنا يعتبر هذا إلحاق للضرر بماله فيتوقف ويجوز له التيمم. قال بعطش أو مرض أو هلاك ونحوه، كخوفه باستعماله تأخر البرء أو بقاء أثر شيء في جسده. كأنه يريد أن يقول ما هو الضرر الذي نتكلم عنه الآن. الضرر قالوا هو المرض أو تأخر البرء أو بقاء أثر شيء في جسده. فليس المقصود بالضرر هنا خوف التلف، لا، هذه إما أن يخاف مرضا أو يخاف تأخر برء أو يخاف إلحاق ضرر شيء يبقى في جسده. وذكروا هنا أيضا أمر مهم، قالوا الخوف هنا لابد أن يكون محققا، ولا يكون يسمونه خوف الجبن، خوف الجبناء. قالوا مثل لو كان شخصا انقطع الماء من منزله أو من مكانه والماء يوجد قريبا منه، ولكن هناك يعني خوف في قلبه إذا خرج في الظلام فهو لا يستطيع أن يصل إلى الماء. قالوا هذا الخوف غير معتبر، لابد أن يكون في طريقه عدو أو لصوص أو نحوه. أما هذا الخوف المجرد فإنه غير معتبر. طبعا ابن قدامة في المغني قال لا، حتى هذا الخوف نلحقه بالحقيقة، كونه يخاف من الظلام ونحوه لا بأس. قال شرع التيمم أي وجب لما يجب الوضوء أو الغسل له، وسن لما يسن له، وهو جواب إذا من قوله إذا دخل وقت فريضة. نعم.